السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ اليوم ان شاء الله الا سخر الله عندنا واحد جلابه ديال تركيا، الكمخه د الحرير، شي حاجة spéciale. عندنا تقريبا خمسة الزواقات مختلفين، يعني نوريكم في هذا الفيديو خمسة الزواقات. اللي عجباتو شي حاجة يسكرينيها، مرحبا. يعني ماشي واحد الزواقه، بقاو معنا ان شاء الله تشوفوا هذا الخير كامل. خمسة الزواقات بالضبط. اللي ما عجباتو الزواقه الاولى يختار الثانية ولا الثالثة ولا الرابعة ولا الخمسه. يعني كاين le choix في الجلابه ديال العيد ان شاء الله، ديال رمضان، ديال سيدنا رمضان. وحتى الثمن ديالها الثمن زوين بزاف. مرحبا بكم، بقاو معنا ان شاء الله. كاينه هاد الزواقه الاولى، يا فتاح يا رزاق، بسم الله توكلنا على الله. كاين هاد الزواقه هادي، يعني زواقه خفيفة وناضيه، والتلوينات سبحان الله العظيم، جميع اللوينات اللي كاينين في هاد الزواق، المهم تقريبا في الزواقات كاملين لوينات باستيل، يعني اللوينات خفاف، اللوينات ديال الصيف، اللوينات كيجيو مع الناس كاملين. يعني اي واحد لبس هاد اللوينات كيجيو معاه، اللوينات كاملين باستيل، اللوينات اللون stick flou. بالنسبة للثوب ديالها كيجي طايح وخفيف وما كيتكمش. وبالنسبة للعبار فيه 92. ركزوا معايا في العبار حيت العبار راه مهم في جلابه. 92 على متر 40 ديال العرض. بالنسبة للثمن ديالها 500 درهم، واللي بغى جوج ولا ثلاثة راه 500 درهم قابله للنقاش ان شاء الله. مرحبا، وال client ديالنا راه ضروري نصاوبوا شوية في الثمن ان شاء الله. مرحبا بالجميع. بالنسبة للوينات كاينين هاد اللوين اللي كتشوفوا كاملين، يعني اللون stick flou. صراحة اللوينات غزالين بزاف. الجلابه جلابه رمضان، جلابه خفيفه، ما سخونة ما باردة، المهم جلابه مخيرة صراحه. الناس اللي كيقلبوا على الجديد هو هذا. الزواقه الاولى دوزناها، دابا هذه الزواقه الثانيه. واللي عجباتو شي حاجة يسكرانيها، يتواصل معايا في الواتساب، راه النمرة كاينه، نعاود نذكرها: 06 67 54 48 25. تواصل معايا في الواتساب، وكاين التوصيل لجميع المناطق في المغرب. حنا كاينين في مدينة انزكان بالضبط، ولكن كنوصلوا، عفوا، كنوصلوا لجميع المدن. يعني ما تخلص تتوصلك، تشد السخره ديالك وقلبها واش هي هذيك، عاد خلص السيد اللي يجيب لك الامانه. ومرحبا بالجميع. ها اللوينات ديال هاد الزواقه، الزواقه الثانيه، تبارك الله، اللوينات اللون stick flou. وهذه ممكن تخدم deux pièces، تزيد مع la mousseline، la mousseline georgette. عندنا la mousseline georgette شي حاجة qualité مليحة بزاف، شي حاجة مليحة بزاف. يعني ممكن deux pièces، يعني من الاحسن صراحة كتجي زوينه، ولكن ال client اللي عنده الاختيار، يعني الا بغى pièce وحده مرحبا، بغى deux pièces مرحبا، ما كاين حتى مشكل. كاين هاد الزواقه ديال اسبرو، حتى هي مليحة صراحه، زوينه. يعني وفي واحد القضية اخرى، فيها deux faces، يعني جلابه فيها deux faces، كتجي صراحة يعني بهاد la face mate و la face brillant، ماشي داك ال brillant معيق. وجلابه صراحة خفيفة ومبرده وزوينه صراحه، حتى ثمنها ماشي بزاف، يعني 500 درهم مزيان صراحه، ماشي شي، حيت عندنا جلاب دوزنا هاد الايامات جلاب غاليين شوية صراحه. كاين جلابه ديال 1200 درهم، كاين جلابه ديال 900 درهم. يعني اللي بغى شي حاجة ما احسن من هاد الخير راه كاين، ولكن هادي صراحة راه زوينه، هادي راه احسن من ثمنها، راه مخيرة صراحه. عندنا واحد الجلابه coton 100%، راه ما لحتهاش في يوتيوب، لحتها في انستغرام. الناس اللي كيشوفونا هنا في يوتيوب وما كيشوفوش انستغرام، واحد الجلابه coton 100%، شي حاجة مبرده 200%، ماشي حتى 100%، شي حاجة زوينة بزاف. يدخل عندي الانستغرام tissu حسن غادي، tissu حسن غادي، ادخل اخرج لي انستغرام ديالي، في واحد الجلابه زوينة صراحه. يوتيوب ما كنلوحش فيه بزاف، قليل، مرة في 15 يوم، مرة في سمي، ولكن اغلبية انستغرام كندير ستوريات صراحه، كندوز هذاك الشيء خفيف خفيف ظريف. كاين هاد الزواقه هادي في ال noir، حتى ال noir ديالها ال noir ناصح. اللي ما بانش ليه الزواقه ولا شي حاجة يتواصل معنا نعاود نصور ليه. حنا بينا لكم غير، يعني اصلا اللي بغى اللي يشري ولا شي حاجة راه يتواصل، يعيط ليا: السلام عليكم، شنو ممكن تصيفط لي اللوينات؟ هي مرحبا، نصيفط لك. غير الا ما جاوبت لك في نفس الوقت صبر، ان شاء الله غادي نجاوب، نسالي نجاوب لك. مرحبا. شتي اللوينات، تبارك الله، اللون stick في اللون، اللوانات يا سلام. بالنسبة للثمن 500 درهم والتوصيل جميع المناطق ديال المغرب. والثمن ان شاء الله اللي عزل جوج بياسات ولا ثلاثة راه قابل للنقاش، مرحبا. حيت المغاربة سبحان الله ديما ضروري يقولوا لك نقص نقص شويه. بعض المرات كنديرو promotion. كاينه هاد الزواقه هادي، هاد الزواقه ثاني صراحة زوينة هاد الزواقه. وحتى العبار بنادم اللي عامر ولا شي حاجة راه هو فيها 92، الله تبارك الله، راه اللعبة زوينة بزاف. 92، كاين اللي فيها 82، كاين اللي فيها 3، على حساب. قلت لكم سبحان الله المغاربة ضروري يقول لك نقص. يعني كدير promotion في شي حاجه، انت مخلصها ب 300 درهم ودار ليها promotion 200، كيقول لك نقص. يعني فينا هاد القضية هذا، ولكن ماشي مشكل، حنا راه خرجنا نخدمو، ما كاين حتى مشكل. تبارك الله اللوينات، اللون انسيك في اللون. ما عرفتش واش كيبانوا لكم اللوينات بزاف ولا لا. كنحاول نزرب باش الفيديو ما يجيش طويل، باش الواحد ما يجيه الملل. لا قود الفيديو فيه 10 دقائق، 12 دقيقة بزاف. غادي يشوف اللوينات، واللي مهتم راه ضروري كما قلت لكم عيط ليا، يهز التليفون، الو السلام عليكم، واش ممكن تصيفط لي اللوينات كاملين نختار فيهم؟ مرحبا نصيفط لك، ما كاين حتى مشكل. هذا هو العمل، مرحبا. وبالنسبة لك راه كاين الجديد في deux pièces، جلابه deux pièces simple، كاين la mousseline من التحت، كاين يعني بالنسبة للقفاطن حتى هو راه تبارك الله كاين الجديد. يعني مرحبا بكم، راه كاين الجديد نيت، غير يدوزو ان شاء الله. والناس يستغلوا الفرصه، يجيبوا السلعة ما حد سميتو ما حد.